عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة 212 من برنامجكم لحظات قرآنية، وعنوانها السابقون من الصحابة. أهلا بكم. المشهور أن قوله جل وعلا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار مقصود به السابقون في الزمن. يعني أقول لك أن أبو بكر أول من أسلم من الرجال، وعمر وعلي أول من أسلم من الصبيان، وخديجة أول من أسلمت من النساء. يعني يعملوا الترتيب زمني. هذا خطأ فادح، لأن السابقون هنا وفي غيرها في هذا السياق تعني السابقون في العمل الصالح وفي درجة الإيمان بالله سبحانه وتعالى. فهذا هو السبق. وحتى بدليل السابقون الأولون، يعني اللي هم الأوائل في الإيمان والعمل الصالح، قال لك من المهاجرين والأنصار. طب ما هو لو قلنا يعني السبق زمنا، طب ما الأنصار جم بعد المهاجرين، يعني هو ده المفهوم الشائع. فإذا بقى السابقون الأولون مقصود به السابقون في العمل والسابقون في الإيمان بالله جل وعلا وحده لا إله إلا هو جل وعلا. وبعدين بعد كده يقول والذين اتبعوهم بإحسان. إذا بقى لو كان زمن وبالذين اتبعوهم هيجيبهم ليه؟ إذا بقى اتبعوهم في الإيمان الكامل وفي العمل الصالح، يعني في التقوى التي تجمع بين الإيمان الصالح والعمل الصالح والإيمان المخلص بالله جل وعلا سبحانه وتعالى وحده لا شريك له. حقيقة الأمر أننا لو نظرنا في سياق هذه الآيات، الآية 100 إلى 102 من سورة التوبة، لأن سنجد السياق يعني يتحدث عن درجات ثلاث: درجة السبق في الإيمان والعمل، والتوسط، ودرجة الكفر أو أشد أنواع الكفر. يعني الآية تقول بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. دلالكم السابقون المقربون. بعد كده ربنا سبحانه وتعالى تحدث عن أشد الناس كفرا، واللي هم في نظري يعني الذين قاموا بالفتوحات، اللي هم أبو بكر وعمر وغيره. يقول سبحانه وتعالى ومن حولكم من العرب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم ردونا إلى عذاب عظيم. ده بقى بعد السابقون اللي فوق خالص. ننزل تحت خالص المنافقين في درك الأسفل من النار، وأسفل المنافقين الذين مردوا على النفاق. بعد كده في الذين قالوا عملا صالحا وآخر سيئا، اللي هو ربنا سبحانه وتعالى يقول عنهم واخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا واخر سيئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحيم. ده تقسيم ثلاثي للصحابه. وهذا التقسيم الثلاثي اللي هو السابقون في الايمان والعمل في التقوى، والمقتصدون اللي هم يعني تابوا، والذين يعني ظلموا أنفسهم أو الفاسقون. هذا التقسيم الثلاثي تجده حتى في قوله سبحانه وتعالى في سورة فاطر في الآية 32 ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. يعني يقصد الكتاب اللي هو القرآن، يعني أهل القرآن. يعني إحنا أهل الكتاب القرآن، لكم أهل الكتاب اللي هم معروفين، أنا الكتاب اللي هو القرآن الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه تحت، ومنهم مقتصد اللي هو متوسط، ومنهم سابق بالخيرات اللي هم السابقون. وده على مستوى يعني الذين يؤمنون بالقرآن، منهم ناس سابقون ومنهم ناس مقتصدون ومنهم ناس ظالمون لأنفسهم. وربنا سبحانه وتعالى يقول ذلك هو الفضل الكبير. يبقى إذن ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. هذا بالضبط يعني كلام عن ما بعد نزول القرآن ووقت النبي عليه السلام للذين أورثهم الله سبحانه وتعالى الكتاب القرآني. حتى فيما يخص أهل الكتاب، يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. جاب جزئين: المقتصد اللي هو النص نص، وبعدين السيء. وبعدين تحدث عن السابقين فقال ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة
يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات أولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين. إذا ده القسم السابق. ويوم القيامة نفس الثلاث أقسام. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. أصحاب الميمنة اللي هم المقتصدون الذين يعني أسرفوا على أنفسهم ثم تابوا في وقت ملائم وبدلوا يعني سيئاتهم حسنات، دول بقى أصحاب الميمنة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة اللي هم اللي تحت خالص، وبعدين والسابقون السابقون أولئك المقربون. نخلص من هذا لأن قوله سبحانه وتعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار عن الصحابة ليس مقصودا به من سبق إيمانا من حيث الزمن، ولكن من سبق في إيمانه وفي عمله وكان متقيا ومات على هذا. أهلا بكم أحبتي في برنامجنا لحظات قرآنية وفي قناتنا أهل القرآن وفي يعني موقعنا أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة في القناة وأن تعملوا شير ولايك، وعليكم السلام.